السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم تتمة تاع الفقرة تاع النهايات. ان شاء الله في هذه الحصة دي غنحاول نخدم معكم بعض التقنيات تاع النهايات ان شاء الله. يلا نبداو على بركة الله. دابا مثلا ملي كتكون عندكم ليميت ياك لما اكس يؤول العدد ا تاع بي دو اكس، بحيث بي دو اكس كتكون دالة حدودية، كتكون اكس 3 ناقص 6 اكس ناقص 7 اكس ناقص 8، كتكون المهم كتكون دالة حدودية، كتكون في سطر واحد، كتكون بحال بي دو اكس كتكون اكس أس 3 ناقص 6 اكس او كاري زائد 7 اكس زائد 8، ولا بي اكس كتكون اكس أس 4 ناقص اكس أس 3 ناقص 6 اكس او كاري زائد 7 اكس زائد 9. المهم كتكون في سطر واحد، ما كيكون فيها لا جذر مربع لا خط كسر. اش كدير فيها هي بي ا، كتشد هاد الاكس هادي كتعوضها ب ا، كتعوضها بهاد العدد اللي كيقول لي اكس. عقلوا، كتشد هاد الاكس هادي كتعوضها بهاد الأ. متفقين؟ دابا ندوزو لليمين حيث اكس يؤول الى ا تاع بي دو اكس على كي دو اكس. هادي كتسمى دالة جذرية. كيف دالة جذرية؟ معناه دالة حدودية على دالة حدودية. فهمتوني؟ مثلا اكس أس 8 ناقص اكس أس 7 زائد 6 اكس او كاري المهم زائد 8 مثلا باغ اكزومبل، هادي دالة حدودية. ولا كتعطيك بعد ما تعطيك اكس أس 4 اكس أس 3 اكس او كاري اكس باغ اكزومبل، مثلا 6 اكس زائد 8 مثلا تكون في سطر واحد. خط كسر كيعطيك مثلا اكس ناقص واحد، مثلا اكس ناقص اكس ناقص واحد باغ اكزومبل ياك، وكان اكس كيقول العدد تاع دالة حدودية على دالة حدودية، هي بي دو ا على كي دو ا. كيفاش بي دو ا على كي دو ا؟ كتشد هاد الاكس هادي اللي كاين عندك في البسط كتعوضها ب ا، هاد الاكس اللي كاينه في المقام كتعوضها ب ا. فاهمين لحد معايا في هادي ولا لا؟ عاقلوا هادشي مزيان، متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبور باش ندوزو قواعد اخرى. تصنتوا لي دابا جيت عطيتكم ليميت ياك تاع بي دو اكس بحيث اكس تقول زائد ما لا نهاية ولا ناقص ما لا نهاية. بصفة ما عطيتك انك تقول لا فين زائد ما لا نهاية باغ اكزومبل. اش غتاخد هنا؟ في هاد الحالة كتاخد اكبر اس، يعني اكبر درجة، اكبر اس، اكبر درجة. نعطيك مثال، عطينا مثلا بي دو اكس كتساوي اكس أس 3 ناقص اكس او كاري زائد اكس زائد 8. اللي هو اكبر درجة هو اكس أس 3، يعني الليميت تاع بي دو اكس هنا في الحالة لما اكس كتقول بلس لافيني راه هي تاع بي دو اكس، ها هي الليميت حيث اكس تقول بلس لافيني تاع مثلا نديرو بحال هنا 5 درنا، هادي دالة حدودية عطيتها لك، كتاخد اكبر اس. شنو هو اكبر اس؟ هو 5 اكس أس 3. متفقين؟ وكتعوض اكس بلس لافين، متفقين؟ كتعوض اكس بلس لافين كتولي 5 بلس لافين أس 3 ياك، بلس لافين أس 3 شحال؟ هي بلس لافيني في بلس لافيني في بلس لافيني 3 المرات. شحال عطاك هادي كامل؟ بلس لافيني في بلس لافيني. اش قلت لكم قبيله؟ بلس لافيني في بلس لافيني هي بلس لافيني، و بلس لافيني في بلس لافيني هي بلس لافيني. بصفة عامة أنا نقول لكم بصفة عامة ليميت تاع اكس أس ان لما اكس يؤول بلس لافين هادي كتساوي بلس لافين ديما توجور فيريفي بحيث ان ابارتيان ا ان اطوال. عطيت دابا الليميت بحيث اكس تؤول موالافين تاع اكس أس ان، هنا كتجي على حساب الرتابة تاع ان اللي كانت زوجية، يعني بيغ. كتعرفوا نتوما الأس، أس زوجي كتعرفوا مثلا ناقص 2 أس 2 أو كاري كيحيد لك الناقص، أو كاري كيحيد لك ناقص.
لأن في حالة أن كان زوجي غتولي بليس لافين، لحقاش أوكار كيحيد لك الناقص. ولا كانت 3 غتبقى الناقص لا غتمشي، مثلا كي قلنا حنا خويا أوكار غتعطيك 4 يعني طارت الناقص متفقين. ولا كانت بحال كي قلت لكم هادي أس 3 شحال هادي هي ناقص 8 يعني بقات الناقص، يعني في حالة ان فردي كتبقى الناقص ما لا نهاية. المهم عقلوا لي هاد جوج قواعد. دابا عندي بليس لافيني ليميت تاع بليس لافيني أس ان ديما بليس لافيني متفقين. عقلوا سمحوا لي عقلوا، لما تكون عندكم دالة حدودية وكان إكس يقول لبليس لافيني ولا موان لافيني كتاخد أكبر أس، كتاخد أكبر أس متفقين. دابا ندوز عاوتاني عطاك دالة جذرية بي دو إكس على كي دو إكس، ليميت تاع بي دو إكس على كي دو إكس، بحيث إكس تقول إما بليس لافيني ولا موان لافيني تاعها. هنا اش كدير؟ كتاخد أكبر أس على أكبر أس، كتاخد ديك بي دو إكس، ديك بي دو إكس كتاخد لها أكبر أس، وديك كي دو إكس هي كتاخد لها أكبر أس، يعني كتولي أكبر أس على أكبر أس. عقلو مزيان عقلو مزيان. دابا نتوما هنا في هاد الحالة ملي كتكون إكس أول بليس لافيني ولا موان لافيني تاع دالة حدودية كتاخدو أكبر أس. ومثلا في هاد الدالة الجذرية هادي كتسمى فونكسيون غاسيونيل بالفرونسي، دالة جذرية. اش كتاخد؟ أكبر أس على أكبر أس. عقلوا أكبر أس على أكبر أس. عقلوا باقي بين القضية هادو متفقين ولا لا؟ متفقين. عقلوا معايا على هاد القضية متفقين. دابا غنحاول نعطيكم مثلا قالك حسب الليميت حيث إكس أول إكس صفر تاع إف دو إكس مثلا، ولا تاع بي دو إكس باغ إكزومبل، تا واحد الدالة مثلا. صافيتو كاينة التقنية الأولى هي تعويض بالعدد، التقنية الأولى هي التعويض. كتعوض إكس بداك العدد، اللي كيقول ليه إكس، يعني في الحالة غنعوضو إكس زيرو متفقين. التقنية الثانية هاي دابا أول تقنية كتعوض ما عطاك الشكل غير محدد، مرحبا. دابا مثلا عطانا الشكل غير محدد، هاو في الحالة تاع الشكل غير محدد إزالة، غنوريكم كيفاش تزيلو إزالة الشكل الغير محدد، إزالة الشكل غير محدد. اش كدير؟ غنكتب لكم بكي غنديرو تنزيلو. صافيتو كاينة التقنية الأولى هاي تعميل، كتعمل المهم التعميل أنا غنوريكم كنديرو تنعملو أنا. المهم وعقلوا واحد القضية أخرى عافاكم، عقلوا على هاي جذر إكس وكاي راه هي القيمة المطلقة تاع إكس. هادي قريتوها في السانكيام في الدورة الأولى. القيمة المطلقة تاع إكس إلا كانت إكس بوزيتيف كتكون، إلا كانت موجبة كتكون هي نفسها، ولا كانت سالبة كتكون هي المقابل تاعها. هاي كنتو قريتو إلا كانت إكس موجب جذر إكس أو كاري غيساوي إكس، ولكن إلا كانت إكس سالبة جذر إكس أو كاري غيكون هو ناقص إكس. أنا نشرح لكم القيمة المطلقة دائما موجبة، ما بداخلها قد يكون موجب وقد يكون سالب. القيمة المطلقة في هذه الحالة راه ديما موجبة، ولكن اللي داخل فيها
راه يقدر يكون اما موجب ولا سالب. متفقين ولا لا؟ متفقين. ملي كيكون اكس كيقول بليس لافيني هادي جذر اكس او كاري راه هي القيمة المطلقة تاع اكس. هادي ملي كيقول اكس لا بليس لافيني كتكون كتساوي اكس، وملي كتكون اكس ولا موان لافيني كتكون كتعطينا موان اكس. المهم عقلوا على قبل هادي التالي، عقلوا عليها مزيان. متفقين. المهم عقلوا على هادي التقنية الأولى التعميل كذا. متفقين. التقنية الثانية استعمال المتطابقات الهامة. أنا غنذكركم بهم كاملين دابا واخا راني شارحهم. ها أ زائد بي الكل أو كاري هي أ أو كاري زائد 2 أ بي زائد بي أو كاري. أ ناقص بي الكل أو كاري كتساوي أ أو كاري ناقص 2 أ بي زائد بي أو كاري. أ أو كاري ناقص بي أو كاري هي أ ناقص بي فاكتور دو أ زائد بي. فاهمين؟ دابا غنعطيكم متطابقات الدرجة الثالثة. أ أس 3 ناقص بي أس 3 حاولوا تحفظوهم. هانتوما هي أ كتشد الناقص ناقص بي عامل أ أو كاري زائد أ بي زائد بي أو كاري. متفقين. عطيتك عاوتاني أ أس 3 زائد بي أس 3 هي أ كتشد الزائد كتحطها هنا، العكس تاع الزائد كتحطو هنا يعني ناقص أ أو كاري ناقص أ بي زائد بي أو كاري. متفقين. عقلوا على قبل هاد المتطابقات الهامة. عطاك دابا أ زائد بي الكل أس 3 هي أ أس 3 زائد 3 أ أو كاري بي زائد 3 أ بي أو كاري زائد بي أس 3. هادو حاولوا تعقلوا عليهم. دابا عطاك عاوتاني أ ناقص بي الكل أس 3 كتساوي أ أس 3 ناقص 3 أ أو كاري بي زائد 3 أ بي أو كاري ناقص بي أس 3. راني شارحهم. دخلوا للبلاي ليست، غتدخلوا للبلاي ليست وغتدخلوا للبلاي ليست ديال المتطابقات الهامة وغتحاولوا هكا تشوفوا هاد المتطابقات الهامة وعقلوا عليهم. متفقين. دابا غنمسحو صافي، حاولوا تقيدوهم حقاش غنمسحو. هذه الطريقة الثانية. الطريقة الثالثة شناهي؟ استعمال تغيير متغير مناسب، يعني كتستعمل كتفكر كدير شي تغيير متغير. هاي استعمال تغيير متغير، تغيير المتغير كتستعمل تغيير المتغير. متفقين. تقنية واحدة أخرى الضرب في المرافق. أنا أشرح لكم. أ مرافق أ زائد بي كلشي عارف هو أ ناقص بي، ومرافق أ ناقص بي هو أ زائد بي. هادشي كتساوي هاد هي أ أو كاري ناقص بي أو كاري. متفقين معايا؟ متفقين. دابا نعطيو متطابق من الدرجة الثالثة. أ أس 3 ناقص بي أس 3 هي أ ناقص بي عامل أ أو كاري زائد أ بي زائد بي أو كاري. المهم هاي المرافق تاع أ ناقص بي في المتطابقات الهامة من الدرجة الثالثة راه هو هذا كامل، وعطاك أ أس 3 زائد بي أس 3 كيساوي أ زائد بي
ياك عامل أو كاري ناقص أ بي زائد بي أو كاري، المرافق تاع أ زائد بي في المتطابق الهام من الدرجة الثالثة راه هو هذا كامل. المهم هادشي غنوصلو ليه في الوقت المناسب ملي غنشرحو، غنحاول ما يمكن نقول لكم عقلوا. المهم نتوما دابا حاولوا تعقلوا عليا قبل حاجه وحده، مرافق ا زائد بي في المتطابق الهام من الدرجه الثانيه هو ا ناقص بي، والمرافق ا ناقص بي في المتطابق الهام من الدرجه الثانيه هو ا زائد بي. هذيك كنتو كتقراوها. ولكن في المتطابق الهام من الدرجه الثالثه مرافق ا ناقص بي راه هو ا او كاري زائد ا بي زائد بي او كاري، والمرافق تاع ا زائد بي في المتطابق الهام من الدرجه الثالثه هو ا او كاري ناقص ا بي زائد بي او كاري. عقلوا على هادشي متفقين؟ غندوزو نكتبو تقنية أخرى، كاينة القسمة الأقليدية. تقنية القسمة الأقليدية كنقسمو على إكس ناقص داك العدد اللي كيوليه ليميت. راني شارح القسمة الأقليدية، شوفو دخلوا البلاي ليست قلبوا على الحدوديات تبعوا فيهم، راني شارح القسمة الأقليدية إن شاء الله. ملي غندوز أول نهاية في الحصة المقبلة غنحاول ندير لكم تذكير القسمة الأقليدية، وغنحاول نشرح لكم علاش حنا كنديرو القسمة الأقليدية. علاش؟ متفقين؟ عقلوا القسمة الأقليدية. طريقة أخرى كاينة توظيف العدد المشتق، توظيف مفهوم الاشتقاق. توظيف مفهوم الاشتقاق. توظيف مفهوم الاشتقاق. كيفاش توظيف مفهوم الاشتقاق؟ توظيف مفهوم الاشتقاق يعني غطبق هذا التعريف هذا هو ليميت لما اكس يؤول الى ا تاع اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس ناقص ا خاصها تساوي اف بريم دو ا. هذا هو التعريف تاع قابلية الاشتقاق. اللي بغى يفهم ليه يدخل للبلاي ليست، راني شارحهم يدخل للبلاي ليست، راني حاط بلاي ليست تاع قابلية الاشتقاق. يدخل للبلاي ليست غيمشي لقابلية الاشتقاق في نقطة في الجزء الأول، غيحاول ما يمكن يفهم هذه وعاطي فيها أمثلة، وغنحاول نعاودها لكم ملي غنوصل لها إن شاء الله. أكونوا هاني متفقين؟